بسم الله الرحمن الرحيم. الجمعة 11/5/2012، ريف اللاذقية، جبل الأكراد، قرية مرج الزاوية. تمركز الأمن والشبيحة في بيوت المواطنين وإجبارهم على النزوح منها. تيجي بيسوي يلا حبيبي بعرف شو بيسوي. قرب قرب عليه شوي.